سائل يقول هل الطلاق، سائلة تقول هل الطلاق يقع في النوم؟ لقد سمعت زوجي يطلقني في النوم، ولما أخبرته أنكر ذلك ولكنني سمعته. الطلاق لا يقع في النوم، لأن القلم مرفوع عن النائم حتى يستيقظ. وانت يا روحي شوفي هذا راجلك مسكين اللي يوصل حتى ولا يطلقك في الرقاد، بالك في اليقظة ما يقدرش يخاف منك. روحي شوفي وعلاه مسكينه وصل، سقسيه انت. لو كان ما قلتيلوش باللي نمتك تطلق فيا، قولي له واش راك، بلا باس، مليح، خير ان شاء الله، واش نمت البارح، بلا عقل بهدوء. بالك راكي مكرهت له حياته هذا الراجل مسكين ماهوش قادر يهدر، بالك راكي مخوفاته بماليك هذوك النساء تاعنا، خويا وبابا وخويا وبابا، دوك نعيط لبابا ونعيط لخويا وتخلع فيها راجلها. بالك راكي خلعته بسوء الاخلاق نتاعك، سوء التصرف نتاعك. المرأة في لبنان كي راجلها يكون خارج من الدار تقول له يا حبيبي ما تطولش، ما نقدرش نصبر على الفراق نتاعك، هكذا يا حبيبي. المصرية راجلها خارج تقول له يا عيوني، هكذا يا عيوني، يا عيوني ما تبطاش، ما نقدرش نعيش بلا بيك. الجزائر راجل كي يكون خارج واش تقول له؟ ما تنساش تهبط معاك بدون زبل، هكذا، ما تنساش شكارة تاع الزبل. الخرجة مسكينة يخرج بشكارة زبل، ونهار يجي داخل الدار لا مرحبا بك، لا نورت لنا الدار، لا توحشتك، لا والو. البدية واش جبت هادي وهادي، جبت الطوماطيش يا اخ ما نسيتش البيض، ويبداو بالشريه. يا واش الراجل واش من القوة تبقالو خارج من الدار، ما تنساش كارا زبل. ومن بعد الدولة تقول لك الانتاج والانتاجية، واش من انتاج؟ خلاص كايبو تقطعوه في دار ويديه تقطعوه في الدار، ما يقدرش يروح الانتاج والانتاجية، يخرج فشلان. يا سبحان الله. اما لا روحي شوفي راجلك هذا اللي ولا يطلقك في المنام وعلاه وصلتيه لهذه الحالة. حسبنا الله ونعم الوكيل.